أوقاتكم. البطالة، أكثر من 1,500,000 شاب ينتظرون العمل. السكن، هل ستنشر القوائم في الجرائد؟ جماعة من المهربين يلقى عليها القبض، كانت معهم أكثر من 500,000 دينار من البضاعة. اقتصاد السوق على الأبواب، الأسعار ترتفع والقدرة الشرائية تنخفض، المواطن يشتكي من فراغ القفة. إضراب عام يشل البلاد احتجاجا لغلاء المعيشة. الانتخابات المنتظرة تؤجل إلى وقت لاحق. انا عندي كاع الوقت، تحب تهدر تحب ما تهدرش. شوف déjà تكيف شحال paquet دخان عليك. شكون انت؟ انا انوار بوبليزا. انوار بوبليزا. كيفاش؟ بوبليزا انوار. وقت الزايد؟ زايد 26 10 74. تما شحال في عمرك؟ عمري 17، مازال ما قفلتها. واش راك دير؟ راني نقرا. محكمة. القضية 15 بعد 5000، بعد التحريات اللي جرتها مصلحة الأمن لبلاد ميوزيك، لقيناك يا رابح عصمة باللي سجلت كاسيت، هذه الكاسيت اللي راهي معانا هنا. نعم. وقت سجلتها؟ Au mois d'avril. أيوق؟ Au mois d'avril. شحال ريحت باش سجلتها؟ 4 mois. وين سجلتها؟ Le travail, grosso modo, je l'ai fait à Paris, le mixage, je l'ai fait en Angleterre. جماعة من بلاد ميوزيك دفعت قضية عليك أنت، وفي القضية دي يقولوا باللي عطيت لهم واحد الكليب واللي فيه أرجوي، غنية تاع أرجوي، وكان عيان، وعلاش؟ Bah, ça, c'est le travail du réalisateur. C'est un Français, il connaît pas le texte, il comprend pas le texte. Bon, ben, il a fait... جوني مار كان يدور بزاف في الكواليس، وصحاب الموسيقى كانوا على بالهم باللي على بالو باللي على بالهم. بصح جوني مار كان يحوس يفهم بالبزاف وبال beaucoup. كاش نهار تصرالو حاجة، par exemple guitare implantée في كرشو، ولا دربوكة مكسرة على راسو. قالوا لنا بلي راك راح تتزوج في الصيف هذا. لا لا. ما راكش مزوج؟ لا مانيش متزوج. ما راكش مخطوب؟ لا لا مانيش مخطوب. هذا مخطوب ماشي هو مخطوبني. في الخلايا بلاد ميوزيك، ni حيله ni trafic، بلاد ميوزيك c'est fantastique. تسحقوا الاكسجين، راكم اخو تسحق الاكسجين، راك اشبع. وما كنتش نظن الا كان هذه الاغنية راح دير succès ولا اخترتها comme ça. حياتي نخدم في المسرح انا وزوجي، عندنا 4 دراري، عندنا F4، عندنا R4 لعب بها علاوه في شاري داله في رمضان، هذيك هي ال R4. كل وقت وقته، جا الوقت تاع الجين والزغيد، c'est pour manger le pain, c'est tout. يعطيك الصحة. Ça va هكذايا؟ درك وصلتي تما حبيتي انا maintenant je travaille et je chante pour manger. كريم على بالك بلي شفتك دوك في l'écran تباني شابة. وعلاش انا مزعوقه؟ انا مزعوقه بصح مسراره معليش. Non شابه تاع صح، خمس خمسة عليك. قالوا لنا بلي زادت عندك طفله صح؟ Oui. وقتاش؟ Vendredi 13. Vendredi 13. وين راهي الطمينه؟ Normalement تجيبينا طمينه مالك. Ah ben, la prochaine fois, il n'y aura aucun problème. Si vous en voulez, on va ramener طمينه. Mais chez nous, on a fait بركوكس. ما راكيش تبني، la dernière fois قلتي بلي راكي تبني في château ولا؟ Ah, château, tu exagères. Non, pas encore, مازال. صغار. عندي surprise ليكم اليوم خويا العزيز. نقول لك حاجة خو، ارمي الماء زرزق ال couloir، وجدوا البيادن يا نسا، الزرزق راح يحبس، وجدوا نشاشف الماء راح ينغلق، فهمتوا خو؟ ارمي الماء خويا العزيز، تحبوا سخون ولا بارد؟ خفيفة خويا العزيز، ارميو الماء خو هي. J'ai un blocage، ما نقدرش نخدم. Je sais plus où je ma position راني. Est-ce que je suis meilleur؟ Est-ce que je suis rien du tout؟ Est-ce que j'ai beaucoup pas travaillé؟ Est-ce que je sais plus la position تاعي، je la connais plus. بعدك après Japon وين رحت؟ قالوا لنا تانيك بلي وصلت حتى الماريكان. من بعد Japon درت une tournée pour la première fois j'ai fait une tournée, enfin je suis allé une première fois pour faire une conférence de presse là-bas pour faire connaître la musique. Après je suis revenu à Paris، من بعد عاودت وليت Los Angeles où j'ai fait mon premier concert. C'était dans un truc universitaire, c'était pour les étudiants qui sont là-bas, algériens, tout. واحد الخطرة شفتو في بلاد ميوزيك واحد الاستجواب درنا لواحد ال groupe اللي قال لك باللي انا لو كان ما نجوزش في بلاد ميوزيك نهجر البلاد. الاستجواب هذاك جاز في نشره الدشره في بلاد ميوزيك اللي فاتت، انتم على بالي بلي تبعتوها وعلى بالي بلي ما راطيتوهاش. وهذاك ال groupe هو ال groupe علجافون. علجافون اللي حب يقول الفن تاع العلجه، العلجه حب يقول الجزائر البيضاء. ال groupe علجافون، مرحبا بكم في بلادكم وفي بلاد ميوزيك. قولي لي adieu، روحي نتفاهموا à deux، قبل ما تقولي لي adieu روحي نتفاهموا à deux. انا حبيبي ديالي بعد كنت وحدي ورجع لي دلالي يا فرحي وسعدي، ولا الحبيب ديالي بعد كنت وحدي ورجع لي دلالي يا فرحي وسعدي. ولو معايا بلادي بلادي يا فرحي وسعدي، ولو معايا يا بلادي بلادي. ويلي وذما وين فيك تصنصن شرها الأولى وين بانني وزهن، ويلي وذما وين فيك تصنصن شرها الأولى وين بانني وزهن، الساقي ملال نويدك يمسبغن، الساقي ملال نويدك يمسبغن. عينيك يا عينيك، عينيك راهم عجبوني، عينيك حب الرصاص وانا البارود صغاري، عينيك يا عينيك، عينيك راهم عجبوني، عينيك حب الرصاص وانا البارود صغاري. ديما مدمرة قلبه حده جيبه يصفاها قبل التخمة يسهر الليالي يتعشى عليه العنقا والساهي وقروابي، مسكين زوالي مسكين زوالي مسكين زوالي مسكين زوالي. يا حسرة كي كنت صغير كانوا يعمروا لي راسي، كانوا يقولوا بلاد الخير ما تفري وما تماسي. اليوم رجعت كبير رجعت نخدم في راسي، اليوم رجعت كبير رجعت نفهم ديمقراسي، رجعت نفهم ديمقراسي. كي نتفكر نعود نبكي، كنت كي الحمار نمشي نبوطي، كلمتي ديما. القهاوي كنت نتبع في خاوتي. يا حسرة كي كنت صغير كان عمرو لي راسي، اليوم رجعت كبير رجعت مغطي فوق راسي. يا حنيش كوسي كوسيس بركي نمشيش راس كوستريس يا حنيش كوسي كوسيس بركي نمشيش. يا وقشش يغلتر يا الناس فتح مش. وشحال نبغيك اللي عرفتك وانا في المرأة، نرجعك ونسقسي عليك الفراي ودايما باقر، والغارولي نهضر عليك نعسك كي تخرجي من الدار، سي كلاسيك ونزيد نبغيك ونصرف عليك مانيش مسمار. كي تطلع في الأوتوبيس ما تخافش من الغاشي رخيص، من الجزايري كي الآخرين على تشكيل. هادي عجوزة سلوها، هادي طفلة طبعها، وهذا قالوا قانونها هو يسقي. صحيتو شفتونا سمعتونا في بلاد ميوزك، دخلنا في قلوبكم ودخلتوا في قلوبنا انتم، mais الولف كيف سهل بزاف، والفراق ما قدرت عنه. خلاص بلاد ميوزك، خلاص بلاد ميوزك هذه جوزنا لكم les meilleurs moments اللي شفتهم كاع في بلاد ميوزك، وحنا سيينا على كل حال، درنا حاولنا على وقدر المستطاع، اللي ما يغلطش غير اللي ما يخدمش كما قلت في بداية الحصة، الى غلط سمحوا لنا، الى وفقنا، هذاك هو كان هدف تاعنا. بلاد ميوزك بالك في الشك تولي بعد الصيف هذا، بعد هذه العطلة الصيفية، الى ما ولاتش معليش قلت لكم كل شيء يخلص، بالك في الشك نعاود نوليو بالك في الشك je précise. اذا هكذا تنتهي بعد بلاد ميوزك بعد لحظات من على 5 دقائق وقلت خلاص بلاد ميوزك. يا شباب.